توها متزوجة بس غرفة نومها الباب يدحج. قالت الرجلها مرتين ثلاثة يا يطخ مال كنتور، انا بدي اخلي غراضي وعروس بعدني. قالت رتبي حالك، انا يا مالتي. رتبت حالها، كنا نجار بصفهم. قالت له بعد اخوك تعال لي، هذا الباب جاي يدحج. قال شو وقت؟ قالت له من يفوت القطار. بيتهم يم السكة. جيد. قال يعني ما يدحج الا يفوت القطار، الا يفوت القطار. يم السكة. يم السكة. سكة لو سمحت. ووالديك. قال زين انا شو اسوي هسه؟ مو القطار بعد له شوية يلا يجي. مو اكلك. قالت له انتظر. شوف غير بفلوسك، خو مو بلاش. والمكرم. رجلك يدري انا هنا بغرفه النوم. قالت له شو القضية؟ هو قال لي حل الموضوع. قال زين راح اطب الكنتور وانتظر القطار شو وقت يجي، اشوف منين يدحج. هذا قاعد بالكنتور.